كديري راسك ناعسه، شوية كتسمعي الدار غادي يحطوا العشاء. بابا جاب لهم ماكدو، بابا ما لقى امتى يجيب ماكدو حتى انا ناعسه. حشومه عليك بابا. ندير راسي غنمشي الطواليت ما يعقوش بي، لا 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 ما يعقوا بيا. عندي راسي غنمشي نشرب ونبرك نتعشى، لا لا حدايا الماء يعيقوا بيا. حشومه عليك. ماما جاية، يا ربي هي تفيقني، يا ربي تفيقني، يا ربي تفيقني. سمومة علاش مشيتي يا ماما؟ انا ما نعساش، فيقيني. هذيك المسمومه ديال اختي شو كي كتاكل، شو تاكلي فيه جو غديد. بلاتي غنوريك تقولي لماما خليها ناعسه، انا ما نعساش. شنو غندير دابا؟ انا باغا ماكدو، اخر مرة ندير راسي ناعسه صافي.